انا وامين طهران لقاء بهذا اللقاء الاخير طلعنا، واذا ثاني يوم بالفيسبوك المترجم الايراني قال لي الفتيات الايرانيات يكتبون عليك امين بغداد الوسيم وامين طهران غير وسيم ويشيدن وهاي. قال يعني هذا اليوم قم بعدك نار، قربك نار، واكتر من نار. الأوروبية لك شعبية كبيرة جدا، يعني ولقائك مشاهد الأول. إيه، الجالية العراقية ياخذون كلهم يجوني تعنوا خطية من يعني بلدان أو من مدن وجو. في الختام احنا رحنا شنغهاي فصوروا وياي، وهذا يعني فخر لي واقول انا بخدمة العراقيين. شكرا. في الختام شكرا جزيلا. اشكر وسيم بغداد. منزلين. واثنين من اروح باي مكان عام يعني النسوان وياخذون جهالهم روحوا صور ويا يجون عمو خلينا نصور وياك. نعم. حتى في امريكا وفي الدول. والله لا صعد بالتمسي وعلي قلبي كيسي، والله لا صعد بالتمسي وعلي قلبي كيسي، وصيح بعالي صوتي انا بني عراقي يا مهود. يا يما طين الدربي انظر حطي واشوفه لابس عباس خلنتي تبرد ما بين الدفوف. يا يما طين الدربي انظر حطي واشوفه لابس عباس خلنتي تبرد ما بين الدفوف. فوق القبلة يطرزنها والعين عين الإسلام والطوب ناقة جنة. يا يما طيب الدربي انظر حطي واشوفه لابس عباس خلنتي تبرد ما بين الدفوف. وشفتك بالانترنت، شفتك بالانترنت وعاد شاتنا طبيت، وانطيتك الايميل ليش انت ما رديت؟ دز لي ولو صورة جاي انتظر يمته، مو اني خايف حيل تطلع صديق انت. ونفتح لك علبة سردين. واعصر ليمون بايدي واجيب لك خبز الطابون، بس خلي القروش بايدي، بس خلي القروش بايدي. ولا نقب ملوخية نقب وافردها عالصينية واخبي منها شوية يا اخي طبخة للشتوية. ولا افتح لك علبة سردين واعصر ليمون بايدي واجيب لك خبز الطابون، خلي القروش بايدي، بس خلي القروش بايدي. راح نفتح مشروع جديد ونشتري الاستراحة وتصير كل أيامنا عيد وناكل حلقوم وراحة. ولا افتح لك علبة سردين، تسلم. لا افتح لك علبة سردين، ايوه اعصر ليمون بايدي واجيب لك خبز الطابون، بس خلي القروش بايدي، بس خلي القروش.